ماشي اي واحد كتلاقى به صديق ديالك، ولا هضرتي معاه واحد شوية صافي راكم تعاشرتوا وليتوا اصدقاء، ولات بينكم واحد الثقه. هادشي هذا في اغلبية الحالات كياخذ الوقت باش نعرفوه، وديما كيبقى واحد ال pourcentage، واحد النسبة كتبقى ديال الشك، يعني ما عمرك تعرف الانسان شنو تحت راسو ولا شكون هو زعما داك الانسان، شنو هي الحقيقة ديال داك الانسان. يعني ديما كاين un risque. ما كنقولش هادشي يعني باش الانسان يخاف يدخل في علاقات مع الناس ولا يبقى ديما sur ses gardes، بنادم يبقى راد البال ديما، لا، mais خاص الانسان ما يتسرعش في هذا الشيء ديال العلاقات ولا في الصداقة ولا في الحب ولا في الزواج ولا في اي حاجه. الانسان ما خصوش يتسرع، يعني الانسان ياخذ الوقت الكافي ويجلس بشوية عليه وي analyser ويحلل الشخصية ديال داك الشخص قبل ما يمشي مع داك الشخص بعيد في العلاقه، ولا قبل ما يبني واحد الثقة مع داك الشخص ويعطيه واحد الاسرار ديالو ولا يعطيه واحد les détails، واحد التفاصيل على الحياة ديالو. يعني ديما كل ما زربنا في شي حوايج، ماشي في كل شيء، يعني شي حوايج ما خصهمش الزربه، خصهم تباتا وخصهم تمشي بشوية عليك وتاخذ الوقت ديالك كامل. انا شخصيا شحال ديال الناس عرفتهم لمدة سنوات، سنوات، quand je dis سنوات يعني ماشي عام ولا عامين، بزاف ديال الناس عرفتهم 10 سنين ولا 10 سنين ولا 20 عام، وفي التالي ما كما كنقولوا ما صدقوش. يعني هاد القضية ديال السنوات ولا هذا ماشي هي اللي كتحكم، المواقف هما اللي كيحكموا، و كل واحد شنو عنده في قلبه. يعني بزاف ديال الناس كتكون محترفه، واحد الاشخاص كيكونوا محترفين في انهم يخبعوا الحقيقة ديالهم، يعني شكون هما وشنو هما النوايا ديالهم. نرجعوا للاشخاص اللي انا زعما من التجربة الشخصية ديالي، شحال من واحد كان كيكون مثلا كيبغي يكون صديق ديالي، ماشي حيت كيبغيني كشخص ولا كيبغي ليا الخير، ولكن شحال من واحد كان كيبغي يكون صديق ديالي غير مثلا باش يبقى حاضيني، يبقى يشوفني شنو كندير ولا فين وصلت، ولا يحاول يعرقل ليا مثلا شي حوايج كنكون باغي نديرهم. شحال من واحد كيبغي يكون مقرب ليك غير باش يضرك، وما كيضركش بواحد الطريقة مباشره، كيضرك بطريقة غير مباشره، يعني كيحاول ما امكن يكون قريب ليك، كيعرف عليك المعلومات ويعرفك شنو باغي دير وشنو كيعجبك وشنو ما كيعجبكش، وكيبقى يلعب لك على دماغك بلا ما تحس. وانت بما انك كتكون النية ديالك مزيانه في العلاقه، كتمشي بواحد النية زوينة ديال راه باغي لك الخير وراه بيناتكم علاقة زوينه، وهذاك خلاص لا هذاك صاحبي وهذاك قلبو عليا وما يبغي لي غير الخير، واللي يبغيها راسو يبغيها لي. لا، هاد الشيء هذا ماشي ديما كيكون بصح. هاد الناس هادو الا لقيتو بحال هاد الناس يعني في الحقيقه، حافظوا عليهم، حافظوا عليهم، حافظوا عليهم، وما ما تخليوهمش يمشيو من الحياة ديالكم. يعني حاولوا تحافظوا عليهم ما امكن، لان هاد الناس هادو ولاو قلال بزاف. الاغلبية ديال الناس دابا ولا وانا قلت لك غير كيتعاشروا معاك اما باش يعرفوا عليك الاخبار، يعرفوك شنو كدير، شنو ما درتيش، فين خدام، شحال كتشد الفلوس، شنو من حوايج كتشري، فين كتمشي دوز العطله، شنو كتلبس، واش شريتي شي حاجة غالية ولا رخيصه، واش بدلتي الخدمه، واش درتي شي حاجه. يعني كيبقاو غير دايرين جالسين معاك ودايرين المكبره وكيشوفوا les moindres détails د حياتك. وهاد الناس هادو الاغلبية ديالهم كيكون في الداخل ديالهم عندهم واحد الخوف على انك نتايا دير شي حاجة وتفوتهم، يعني كيبغيو يبقاو قرابين ليك وكي خصهم يحسوا بواحد الامان. ديال انك ما غاديش دير شي حاجة احسن منهم، يعني تبقى في ذاك الدائرة اللي هما راسمين لك في دماغهم. يعني هذا السيد هذا خصو يبقى في هذا المستوى هذا، ولا يهبط ولا يولي يقل من هذا المستوى، ما يزيدش القدام. الا حسوا بك زدتي القدام ولا هذا، كيبداو يديروا، قلت لك، داك les stratégies ديال اما يعكزوك هي بالعقل بلا ما تحس، ولا كيبقى تبغي تقول لهم انت راك باغي دير شي حاجه، كيبقاو يعطيوك الراي ديالهم وانت ما طلبتيش هذاك الراي، كيبقاو يفتيو عليك داك الاراء ديال لا هذه ما مزياناش، لا هذه مزيانه، فهمتي؟ وواحد الحاجة واحدة اخرى انا وقعت لي بزاف د المرات في الحياة ديالي، صراحة وقعت لي بزاف، هي كاين واحد الاشخاص عاوتاني صحاب حاجتهم، هادو كاملين كنعرفوهم، صحاب حاجتهم، يعني جالس معاك مصاحب معاك غير لواحد المصلحة ديال تخلص عليه، ياكل معاك يشرب معاك، هو ما باغي يخسر تا ريال، باغي يعيش فابور، بغا يبقى غير جالس معاك متطفل parasite، فهمتي؟ جالس معاك تخلص عليه قهوة من هنا، تكون كتاكل شي ساندويتش يقسمو معاك، تكون مسافر يمشي معاك، فهمتي؟ يبقى المهم راكم عارفين هادشي اللي كنهضر عليه، راه دابا ولا كلشي معروف، غير كنحاولوا نديروا واحد التذكير باش نردوا البال من هاد الاشخاص بحال هادو. انا ما كنقولكش يعني الانسان مرة مرة الا تعاملتي معاه مزيان ماشي مشكل، ولكن فاش كيكون هو الهدف ديالو من العلاقة كلها هو غير يستافد منك ولا يخرج معاك، مثلا كاين اللي كيبغي يخرج معاك لانك انت كتلاقى بواحد النوع د الناس اللي زعما مزيانين وقاريين وواعيين ونقيقيين، كيبغي حتى هو يولي صاحبك باش يتصاحب مع داك الناس، يعني كيولي كيديرك بحال اللي كيديرك طريق، كيبغي هو يدوز لذاك ال groupe à travers العلاقة ديالك معاه. وكاينين انواع بزاف. يعني المهم الخلاصة ديال هادشي كامل هو نرجعوا لداك الشيء اللي قلت في الاول، اللي هو خذوا الوقت وبشويه عليكم، وما تعرفوا شي واحد صالح لكم ولا ما صالح لكمش، راه بالمواقف اللي غادي تحطوا فيها في الحياه. وبزاف د الناس راه كيقدروا يبقاو دايرين واحد الماسك سنوات في واحد العلاقه. وكنهضر لكم تجربه شخصيه، عندي ناس اللي منين كنت صغير وانا كنعرفهم، كنا صغارين كما كنقولوا كبرنا مجموعين، وهذوك الناس فاش جلست واحد شوية وبديت كن analyser كنحلل داك العلاقات ديالي اللي دازو وداك الناس اللي كنت كنعرف، لقيت ان واحد النوع الناس اللي سنوات وهما معاشرين معايا ولا مصاحبين معايا غير على حاجتهم، يعني غير كي profiter فيك، يعني profiter فيك في الخلاص. فهذا تكون مثلا entre parenthèses خارج شي بلاصة او نمشي معاك، ولا حتى كيسول فيك بزاف، دابا ساعة يعيط لك، دابا ساعة يصيفط message ونتلاقاو نديرو. علاش؟ لان المصلحه، المصلحه، المصلحه. وكيف ما قلنا كيبقاو بحال اللي غير كيسفوا منك الطاقة ديالك والفلوس والوقت ديالك، لان الوقت هو اهم حاجه. الوقت راه الا مشى راه ما كيرجعش، واخا تبغي تشريه ما غتقدرش تشريه. يعني ردوا بالكم مزيان مع من كتعاشروا، وماشي اي واحد نفتحوا له الباب. يعني خاص يكون l'accès ليك ولحياتك بحال اللي تصعبوا شي شويه، ما يكونش l'accès facile للحياة ديالك، ولا اللي جا السلام بخير عشيري يلا نتقهواو يلا نديرو شي plan. لا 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 لا، بشوية عليكم، وخاص بنادم دوزو له الاختبار مرة وجوج وثلاثة و10 ويلا يلا وشوف تشوف واش يصدق ولا ما يصدقش في التالي. يعني هذه كانت غير واحد الافكار بغيت ن partager ها معكم، نتمنى تستافدوا منها. وإلا عندكم شي تجربات نتوما دوزتوها مع شي اشخاص بحال هادو، عاودوها لنا و partager وها معنا في les commentaires. شكرا لكم، تهلاو فراسكم ونشوفكم في الفيديو الجاي. bye bye.